أعلنت وزارة الطوارئ الروسية أن 11 أجنبيا بينهم أعضاء في الطاقم كانوا على متن الطائرة المنكوبة في مدينة روستوف. حسب القنصلية الروسية العامة يوجد بين الأجانب مواطنون من أوكرانيا وأوزبكستان والهند. وقالت الشركة المالكة للطائرة ومقرها دبي أنها تحقق في الحادث، وأضافت في حين أعلنت السلطات الروسية أن مطار روستوف سيبقى مغلقا ل 24 ساعة بسبب انتشال الضحايا.